لا فيديو ان شاء الله نصحوا التمرين ديال لي سويت جيومتريك الجزء الثاني ديال ناسيونال 2019 سيسيون اوردينير. On pose pour tout n de n, Vn égale à un moins 2 sur 7. Calculez V0. أسهل سؤال هو هذا. Montrer que Vn est une suite géométrique. شفنا الفيديو السابق كيفاش كنبينوا واحد المتتالية هندسية هي Vn plus 1 égale à Q، هذا هو l'horizon، fois Vn. ثانيا كيفاش كنحسبوا Vn en fonction de n، هذا هو اللي نحتاجوه في هذا السؤال، دائما كيجيو متسلسلين. هي Vn égale à V0 fois Q puissance n، أو لا Vn égale à V1 fois Q puissance n moins 1. كاين قاعدة ثالثة ديال لاسون هي V0 plus V1 plus نقط plus Vn égale هذا هو لاسون. باش نشوفو كيفاش كنحسبو. من بعد كالكولي لي ليميت، شفنا لي ليميت كيفاش كيتحسبو لا فيديو السابق. إذا عمل بوز لا فيديو وحاول تجاوب على هاد الأسئلة ديال لي سويت جيومتريك ومن بعد شوف التصحيح. Calculons V0, on a Vn égale à Un moins 2 sur 7. Pour calculer V0, on va remplacer n par 0. V0 égale U0 moins 2 sur 7. V0 égale U0, c'est U0 égale à 2. C'est 2 moins 2 sur 7. On va calculer 2 moins 2 sur 7. V0 égale 7. 2 fois 7, 14 moins 2, c'est 12. Alors, V0 égale à 12 sur 7. Montrons que Vn est une suite géométrique. On a Vn égale à Un moins 2 sur 7. Alors, on va remplacer aussi n par n plus 1. Vn plus 1 égale à Un plus 1 moins 2 sur 7. Un plus 1 égale 1 demi Un plus 1 sur 7. 1 demi Un plus 1 sur 7. Moins 2 sur 7. Moins 2 sur 7. On calcule 1 sur 7 moins 2 sur 7. V1 plus 1 égale 1 demi Un, 1 demi Un moins 1 sur 7. وهذا التريك هو اللي كنا شفناه في الفيديو السابق. هنا بقى التعميل باش غنعمل بالمعامل ديال ان. هنا ان حداها شنو 1 دومي، نعمل ب 1 دومي. ها هي 1 دومي. نشوف شنو يبقى لي هنايا. كنا عملنا ب 1 دومي، غتبقى لنا ان سا نو ريست ان موان، وهنا نعملو ب 1 دومي. الطريقه كنت وريتكم في الفيديو السابق. كنقسم هاد 1 على 7، غنقسم على العدد اللي عملت به، اي عدد كان. باش عملت هنا ب 1 دومي، هنا نعملو ب 1 دومي، ونحسبو 1 على 7 في المقلوب ديال المقام اللي هو 2 على 1. ضرب البسط في البسط والمقام في المقام. 1 في 2 2، 7 في 1 7 اللي هي 2 على 7 2 على 7. وهاد القيمة هادي ان موان 2 سور 7 هي هادي، هي ان موان 2 sur 7 هذه هي Vn. Un moins 2 sur 7 هذه هي Vn. نعوضوها بالقيمة ديالها. شنو تبقى لي؟ غتبقى لي Vn plus 1 إيكال هاد 1 دومي نخلي هذه هي 1 دومي فوا Un moins 2 sur 7 قلنا هي Vn. وحنا وصلنا للقاعدة Vn plus 1 إيكال Q فوا Vn، وهاد 1 دومي هو Q. إذا شنو نقولو؟ دونك d'où Vn est une suite, est une suite géométrique de réseaux. شنو كيساوي هذا الريزو؟ هو 1 دومي، إما نسميه Q أو لا R، نسميه من الأحسن Q لأنها متتالية هندسية suite géométrique 1 دومي.
شوفوا السؤال الموالي قالوا لنا هنا on déduire que pour tout n de n هاد القيمة هادي وهاد القيمة هادي هي شنو كنشوفوا هنا un égale à 12 sur 7 1 demi puissance n plus 12 sur 7 هادي هي un en fonction de n. إذا باش نكتبوا un en fonction de n حتى نحصلوا على vn en fonction de n عاد نكتبوا un en fonction de n. لاحظ معايا هنايا قلنا vn en fonction de n على حسب القاعدة الثانية. شنو قلنا القاعدة الثانية هي vn égale à v0 fois q puissance n. نعوضوا بالقيمة ديالها. شحال القيمة ديال vn v0 عفوا v0 كنا ديجا حسبناها هي كنا جبرنا 12 على 7 فوا شنو هي q هي 1 demi عاد شفناها قبل هادي q هي 1 demi puissance غتبقى لنا n. إذا شنو عملنا دابا هي vn égale à 12 sur 7 fois 1 demi puissance n. دابا كتبنا هي vn en fonction de n. عاد نشوفو السؤال ديالنا un en fonction de n. نجي هنا نكتب un égale à vn هيا عطوها لنا هنايا vn égale à un قلبتهم سمحتي بحسب المعطى هنا vn égale à un moins 2 sur 7. حنا بغينا كنبحثوا على un. إذا un شنو غتعطينا un égale هاد ناقص 2 على 7 نديوها للطرف الآخر اللي هي vn moins plus 2 sur 7. إذا un نعوض vn بالقيمة ديالها هي vn عاد حسبتها دابا عاد هي vn en fonction de n هي 12 على 7 fois 1 demi puissance n وغنزيد هاد جوج لأن هادي هي vn غنزيد هاد زائد 2 على 7 زائد 2 على 7 وهذا هو العدد المطلوب. un en fonction de n هو فعطو يقولك اكتب un en fonction de n écrit un en fonction de n قالك مونطري هاد العدد أو لا ديدوير احنا استنتجناها ماشي مشكل. كالكولي لي ليميت ديال un اللي سهلة نكتبو هنا ليميت quand x tend vers plus l'infini دائما plus l'infini ديال un égale limite quand n tend vers plus l'infini نعوضو un بالقيمة ديالها. هاد القيمة اللي جبرنا الأخيرة هي هادي 12 على 7 fois 1 demi puissance n plus 2 sur 7. إذا حسبنا الليميت ديال هادي يعني n نعوضوها plus l'infini n on remplace n par plus l'infini بحال هادي نعوضوها plus l'infini هنا عندنا 1 demi. إذا شنو غتعطيني هادي هي 0 و0 مضروبة في 12 على 7 هي 0 شنو غتبقى لي 2 على 7 هي 2 على 7 justification car limite ديال 1 demi puissance n égale à 0. علاش لأن هاد 1 demi محصورة بين ناقص 1 و 1. كنتمنى تكونوا استفدتوا من هاد الفيديو. نشوفوا لا فيديو الموالي ان شاء الله. بالتوفيق.